هذا اللي كيبان لكم في الشاشه امام ديال الجامع، ولكن غتصدم ملي غادي تعرف باللي هذا سفاح حافر مقبره وسط الدار، وكاع اللي ما عندوش معاه كيصفيها ليه وكيدفنوا فيها بلا ما يجيب شي حد اخبار. كيصلي بالناس وما كيزقل حتى شي ركعه، ولكن في الحقيقه هو شيطان مركب ماسك انسان. اجي تعرف ليستوار ديال الامام اللي حمق البوليس ديال الجزائر ونوض الرعب في الدوله كامله. خوتي او واحد السلام عليكم، والله يسهل على اي واحد كيشوفني من هذا المنبر. احسن ديديكاس وتحيه في العالم لاي واحد حنا عزاز عليه وكيشجعنا وديما كيخلي شي كلمه في حقنا. كنشوفكم كاملين الخوت وغادي نجاوبكم كاملين وراكم عزاز اكثر ما تتخيلوا، كما انا عزيز عليكم. فرجه ممتعه. تاريخ 2003، اللوكاليزاسيون واحد البلاصه في الجزائر كيسميوها الجلفه. واحد الوليد تقريبا كان عنده شي 9 سنين، كان عايش في واحد الدار. البني ديال الدار هذه شويه بني قديم، واحد البني اللي كان تراثي، واحد البني كان كيشبه دوك المآثر القدام. هذا الوليد الصغير كان طالع في الدار هذه وفي السطح ديالها كان كيلعب بحال كاع الدراري الصغار. وأونفاس الشارع الاخر في الدار وفي السطح فين كيلعب الدري كانت واحد المقاطعه كان واقف قدامها واحد البوليسي. هذا البوليسي كان كيدير الخدمه ديالو، هذيك الاداره الحكوميه شون كيدخل شون كيخرج. ولكن في واحد اللحظه كيهز راسو في الدري اللي كان كيلعب وغيبان ليه الدري كيشير ليه بيدو. البوليسي في الاول ما غاديش يديها في هذا الوليد هذا، غيقول باللي دري صغيور دري كيلعب كيضحك معايا ما غاديش يعمر بيه راسو. واحد جوج دقائق من بعد كيعاود يهز البوليسي راسو وكيبان ليه داك الوليد في السطح كيعاود يشير لي مزيان وبحال باغي يقول لي شي حاجه. وهذا البوليسي ملي ما غيتسوقش للوليد الصغيور اللي كان كيقول هذا غير كيلعب، هذا الوليد غادي يهبط من السطح وغيجي عند هذا البوليسي وغيقول ليه واحد الهضره غيخلي البوليسي مصدوم في راسو. غادي يقول لي عمي واش لاباس بخير. هذاك البوليسي غيهضر معاه بكل اداب، يقول لي كي داير عمو واش لاباس عليك. وهذا الوليد غادي يقول لهذا البوليسي باللي خاصك تجي معايا دابا للدار، حيت الدار ديالنا الوليد ديالي غادي يشد خويا الكبير اللي كبر مني ب10 ديال السنين ودافنو في الدار ومصفي عليه. البوليسي غادي يتربع في بلاصتو وغادي يتصدم من هاد الهضره اللي كيقول هاد الوليد الصغيور. ما غاديش يدخل راسو وغيقول لهاد الولد سير بابا تلعب. اي واحد في العالم غادي يجي عنده دري صغيور عنده 9 سنين غيقول لي بحال هاد الهضره مستحيل تدخل راسك. غيجي في بالك بلي الدري يقدر يكون سمع في شي فيلم في شي رسوم متحركه، مستحيل تعرف باللي هاد الشيء يقدر يكون حقيقي. البوليسي ما غاديش يتسوق وهاد الوليد الصغيور غادي يرجع للدار ديالو وكله كيبكي. غادي يلقى الاخت ديالو اللي كانت كبر منه غير بشي شويه عندها 14 عام وغتلقاه كيبكي. ملي غادي تسولو غادي يقول لها بلي مشيت عند داك البوليسي وقلت لي بلي الوليد راه دافن خويا وراه مصفي عليه وما تهيقنيش وما داش على الهضره ديالي. والاخت ديالو اللي كانت سميتها زينب وعندها 14 سنه غدا كتغوت عليه وكلها غتخلع وغتقولي علاش عبد الصمد مشيتي علاش. الوليد ديالنا محلف علينا وقال لنا الا قلتوا هاد الهضره غيصفى لي انا وياك. ولكن واحد شويه من بعد الدريه غتبقى تشوف خوها وغتقول هذا اللي صغيور ومشى وما خافش وانا غادي نخاف. وهاد الدريه غتمشي عند البوليسي وغتقول لي انا الخد ديال داك الدري اللي جا عندك وما ديتيش على الهضره ديالو. وهذيك الهضره اللي قال لك راه كلها صحيحه. قلت لي راه بصح انا خويا سميتو عبد القادر والوليد ديالي صفى عليه ودفنو في حفره وسط الدار ديالنا. والبوليسي هنا غادي يتخلع وغادي يفيق وغادي يعرف باللي شي حاجه غريبه واقعه خاصو يعرف شنو واقع. البوليسي غياخذ الدريه زينب وخوها صدام وغادي يديهم عند الكوميساريه وغادي يريحوا مع الكوميسير وغيعاود الفيلم كامل. هذاك الكوميسير غيطلب من الدريه وخوها باش يعاودوا لي لافير كامله ويعاودوا لي شنو وقع. البنت غتبدا تعاود للكوميسير وغتقول لي باللي عندي خويا كبير عنده 19 عام هو عبد القادر وكاين انا وكاين خويا صدام. هاد الدريه زينب غتبدا تعاود للكوميسير وكل اللي كتبكي. تقول لي واحد النهار الوليد ديالي غادي يقول لي سيري انتي وخوك صدام تسنوني قدام السوبر مارشي وانا وخوك عبد القادر غادي نوصلوا عليكم. شديت خويا صدام من يدو ومشينا للسوبر مارشي وبقينا كنتسناو في الوليد ديالي يجي هو خويا عبد القادر. بقينا كنتسناو دازت اكثر من 4 ديال السوايع وما جا حتى شي واحد. انا وخويا صدام عرفنا باللي شي حاجه ماشي نورمال. رجعنا للدار باش نعرفوا شنو طاري. ملي بدينا كندقوا غادي يحل علينا الوليد وغيكون كامل مخلوع وكله مستريس ومرتبك. بدا كيغوش علينا وكيقول لنا علاش رجعتوا. ملي دخلنا للدار ديالنا لقينا شي حاجه ماشي هي هذيك. الوالد ديالنا غادي يقول لنا بلي انا غنتوضا وغادي نمشي للجامع وهذاك بيت الخزين وياكم تدخلوا ليه. وبقى كيتحلف علينا باش ما ندخلوش لك البيت ديال الخزين. وهاد الغرفه هي واحد البيت ديال الخزين كان مانع الاب ديالنا ندخلوا ليه شي نهار وما عمر شي حد دخل ليه من غيره هو. ملي خرج الوالد ديالنا ومشى للجامع
بقينا كنغوشوا لعبد القادر عبد القادر عبد القادر عبد القادر حتى شي واحد ما كيجاوب. طلعنا للطاج الاول وهنا غتكون المفاجاه. ملي طلعنا للطاج الاول لقينا بزاف ديال التمايات كاينه في الارض، وبحال شي واحد كان جار شي واحد والدم كيسيل منه، ولكن مستحيل يجي في بالنا باللي راه هذاك ممكن يكون خونا عبد القادر اللي واقع ليه داكشي. ملي رجع الاب ديالنا من الجامع بقينا كنسولو فيه فين هو عبد القادر، كيهرب منا وكيقول لنا مشى لفرنسا. قلنا له داك الدم اللي لقينا، قال لنا مع متشاور وطلعوا تما وبقى كيضرب فينا. بقينا كنبكيو وكنسولو على خونا عبد القادر وقال لنا بلي راه مشى لفرنسا. قلنا لي كيفاش مشى لفرنسا والحوايج ديالو باقيين كاملين في الدار، واش كاين شي حد كيسافر وما كيدي معاه حتى حاجه ديالو؟ وقبل ما نمشيو نخرجوا ونتسناو حدا السوبر مارشي كان لابس واحد الحوايج، وهادوك الحوايج هما اللي معلقين وعامرين دمايات. هاد الكوميسير ملي غيسمع هادشي غادي يجمع النوضه وغيدي مع ايكيب ديال البوليس وغيقتحموا الدار باش يعرفوا شنو واقع، وغادي يلقاو هاد الامام اللي هو الاب مسرح تما وغادي يشدوه وغيدخلوا ديك الغرفه. وكانت الصدمه، غيلقاو الجثه ديال عبد القادر. وملي غتجي الشرطه التقنيه والطب الشرعي غادي يلقاو مرا مدفونه تما، والصدمه كانت حامله وكثر من 5 سنين باش كانت مدفونه تما. اذا شكون هاد المراه وعلاش كانت حامله؟ شنو طاري؟ هادشي اللي غادي يحاول يعرف البوليس. غادي يلقاو هاد الامام هذا كان داير هذيك الغرفه بحال المقبره اللي كانت وسط دارو، كاع اللي ما كانش كيعجبو كيدفنوا فيها. البوليس من بعد غادي يتاكدوا بلي هذيك الجثه هي الام ديال هادوك الدراري كاملين. ملي البوليس غيسول هاد الوليدات الام ديالهم، اقول لهم هادي 5 ديال السنين كان ما عرفناش فقنا الصباح وما لقيناش الام ديالنا. وملي سولنا الوالد قال لنا باللي امكم سمحات فيكم ومشات في حالاتها. ولكن الدريه بالقلب الطيب ديالها قالت لنا الام ديالي ديما كنت حاسه باللي كاينه معانا في الدار، وديما كنت كنسمعهم كيتغاوتوا، ولكن ما فهمتش كيفاش اختفات. انا فين البوليسي غادي يقول لهم باللي هذيك اللي لقينا راه الام ديالكم. فشنو لافير ديال الامام اللي داير هاد الماسك كامل وما كيزقل حتى شي صاله بالناس وداير هاد الروينه كامله؟ علاش هادشي اللي غيحاول البوليس يوصل ليه. ملي غادي يديروا لونكيط مع الامام غادي يبدا يعترف، وهنا غتكون اكبر مفاجاه. الامام ملي غيعترف البوليس غيقول لهم عبد القادر انا اللي صفيت عليه، حيت كان حاضر الليله اللي صفيت لمو، اللي شافني شديتها ودوزت عليها ودفنتها، خفتو يهضر وقلت ليه بلا ما تبقى تخرج، اللي بغيتيها غادي نشريها لك، واللي حليتي عليها فمك غادي نديرها لك، ولكن ما عمرك غادي تبقى تخرج الزنقه. خفتو شي نهار لعب مع صحابو يعاود لشي واحد تخرج ليه الهضره، بقيت ديما مخلوع. داكشي علاش بقيت مسكتو، كان كيقول لي متى غنخرج متى غنخرج، كنت كنقول لها شهر وغنخليك تخرج. ومن بعد ولينا في 5 ديال السنين وصافي مابقاش قادر يصبر، ولا مبرزطني باش يخرج، ولا مصادم معايا بالنهار وبالليل. كيجيو صحابو يسولوا عليه كنقول لهم راه مشى لفرنسا، هو كنقول لي مالك، نقول لهم راني كنت في فرنسا. كنت كنلاهي فيه، ولكن ملي كبر ولا باغي يخرج الصحه وبانت لي الفرصه الوحيده باش يسكت هي نصفي عليه وندفنو حداها. البوليس هنا بقاو كيتصنتوا ليه باعجوبه، بقاو باركي قدام هاد السيده اللي مستحيل يكون انسان عنده قلب. قالوا لي ديك السيده علاش هي صفيتي عليها؟ وصفيتي عليها وهي حامله. قال لهم ديك السيده اول حاجه هذاك اللي في كرشه ماشي الولد ديالي، انا كنت مزوج اكثر من 3 ديال المرات وما عمري ولدت، وفيا مشكل انني ما كنولدش. ولكن ملي عرفت راه حامله عرفت خانتني، وعرفت باللي هذاك ماشي ولدي وانتقمت منها. ولكن في الاول ما كنتش باين صفي عليها، حبت كتزيد معايا في الهضره وكتقول لي غادي نفضحك عند البوليس. البوليس هنا يقول ليه فاش كنت باغي تفضحك؟ غادي يقول لهم باللي دوك 3 ديال الولاد اصلا ماشي ولادي، انا غير خاطف من والديهم، انا ما كنولدش وباغي ندير الدراري وما يمكنش نبقاو ولاد، ومشيت خطبت دوك الدراري ورجعتهم ولادي وتزوجت بها هي، ومن بعد ولات باغا تفضحني. من بعد اعترافات ديال الامام اللي حاشا واش يكون امام وكيصلي بالناس يا حسره، غادي دير بوم القضيه والناس غتولي مرعوبه. اللي هاد القضيه دارت واحد الضجه كبيره اكثر ما كتخيلوها في الجزائر. الناس كاملين ولا كيطالبوا باش السيد يتعاقب شي عقوبه ويتحكم ويساليو ليه حياته، وهادشي اللي دارت المحكمه غادي تحكم عليه باش حياته يساليوها ليه. ولكن هذا الحكم ما كانش كيتنفذ وغادي تحكم بالمؤبد، ومن بعد عام كان غادي يطلع ليه السكر وغادي يموت في الحبس. وهاد جوج وليدات اللي بقاو صدام وزينب، صدام ربي كبير، واحد الوقيته غتجي واحد السيده مع القضيه دارت بوم غادي تشك فيه باللي كاين شباه معاها، وغتجيب الام ديالو وغيديروا لاطي ان وغيطلع باللي خوها وولد دوك الناس وغادي تعتق مسكين. اما زينب كانت جلسات مع خوالها اللي باقي اليومين هذا كيقلبوا يعني على العائله ديالها، ونتمنوا لها ان شاء الله التوفيق وتجمع مع العائله ديالها. والعبره من هاد لافير الخوت انه كاينين الناس كيدوروا معنا حدانا
مركبين ماسكات كيبينوا لنا داكشي اللي بغاو. ولكن النصيحه اللي غادي ننصحك بها اخي، توقع اي حاجه من اي واحد. ولينا في واحد الزمان شويه ماشي نورمال. الحيطه والحضاره خوتي راكم عزاز، نشوفكم في حلقه جديده، وشكرا على الدعم ديالكم. ولا وصلت لهنايا ما تنساش الحركه ديالك باش يوصلك جديد ديالنا. تحياتي.